النهارده بقى هوريكم كذا نوع من انواع المخلل. ده مشكل جزر، ماشي اهو، ماشي. هعبيه وارجع لكم. ده بقى فلفل، هعبي واكبس كده، اكبس، ماشي، اكبس بايدي كده، ماشي. غيره بقى، شايفين ده احلى خيار هتاكلوه فلاحي، ده المعوج ده اللي كله ما برضوش ياخده، ده اللي يتخلل بقى البلدي، ماشي. بص هعبيه في برطمانات ازاي كده، واكبس، ماشي. هكبس كده، ماشي. غيره ده بقى، ده البلدي، بدنجان الفلاحي البلدي، ماشي. ده مش مسلوق، يا دوبك ميه سخنه بتغلي، وهعبيه كده واقف. بصوا هعبيه كده واقف، ماشي. هعبيه وارجع. ده بقى المقلي، اللي بيحبوا البدنجان المقلي، ماشي. عشان اخليه احمر ازاي؟ دي الدقه طبعا، ملح، شطه، ملح خشن، وتوم. عايزاه انا احمر من جوه، هحط عليه حاجتين، خل وليمون. خل اهو وليمون عشان يبقى احمر، ماشي. وهقوم جايه عامله كده، ماشي اهو. غيره المحلول بقى اللي انا هحطه عباره عن ملح خشن، لازم يكون ملح خشن، وميه وفلفل، فلفل حراق مهروس اهو، ماشي. شطه حراقه يعني مفرومه، ماشي. هحط وارجع لكم تاني.